دحن حديركم ازي الدول رأيهم معالتكم كسون وفركم سسون يكون بمبالكم جمرهم إنه نزي قدوس على تستحري مروس طعامات نغرب لكم لنا نزي ميديا سبسكرايب بمقبار سناي معالتكم مسسوهم لومي معالتي ناسنات سنغابوريوم سنغابور اتا كلن هاجرات عالم مسعبه كم سنغابور يكون زدلنا بلا زبهقا كبار هاجر لومي بزعبا قرب كنواقعنا سنغابور اتا اب ترزي تكنولوجيا عالم قدمي تتسرح معبالة مدري كم تمثالية ترى ممكحيت سلطانا سفحتا مقال ناس مران تدميران يورادر آين كمني لندن نيويورك نزبلا عبيتي كتمات عالم بسفحات بعصفي يبلصا كملومي سلستان حساش هند شعات ميتن حمسان تشعاتن عامة مرات سنغابور كاب أرعوت بارنت إنجليز نساوسيا كمتي موسى إسرائيلاويان كاب أرعوت بارنت جبسي أوسيو بحري أساجرو ناب مريتا بوتاتهم زبسحهم نسنغابورون كاب أرعوت بارنت إنجليز أوسيو ناب تحزيز اللاتو برك زبسحا حدا ملا سنغابوراويان زفكو فليسو اللون قدامي منستر لي كوان يو. Today this is our modern city. 10 years from now this will be a metropolis. Never fear. لي كوان يو اتا سفر دخاتات زنبرة سنغابور كبارنتان ناقفو حران توسعا بنتلام سقمات استملت نيران ليكواني زوسرو حدا عبي سقاقن مركبوت هاجر نيرو سنغابور حانتي صبغت سقاقن ناب كلن هاجرات عالم زراخب تطح بايتا اللوان كابزيز ترفقن ايرا رساح كرسمرا كرفاح نابلو زمارروا بخلو زي مجوت هاجريا ليكوانيو كلهم سجمات نقول نقدفو أب سجى سنغابور زخنا مركبات هاجر تخرت بمقبار نايدق ركبات فسساتون أواددم كلهم عند عالم بمستير ناب سنغابور كسحبو جمرو ناو تحكمنا أوقحو إلكترونيكس قربات مقبن مدحانيتن النامرتت نوزعت الأخ هاجر كونت كابزي ترخبو آتاو دمان عبيتي تكالات بمهناس نزمنات يتقعم زنبرا سنة سرح منعسي كفتح جمرا سنغابور منعسي دكا ككابس تسددو ونا تملسو عندهم كلمعو هيوتهم كغيرو زخل اللوبايتا أتعامت أيكون دون دكا نقوانو تاون التطعم مدرن نخونت كدت قدامي منستر لوكانيو دقاسا يفلطن زبحاللو تغو سبيو اتهاجر نوصاي بملآخن كابوصاي بمقبالن طرح زفتح صقم كم زيلم استردام منغستي طالقا زياتون تكارات فاينانس بمهناس فساس ገንዘብ ዓለም ናብ ሲንጋፖር ከዘምብል ሓደ ሜላም ሐዘን ንሁሉም ኢንቨስተራት ዝጥዕም መስርሕ ኢንቨስትመንትን ምሕደራ ፋይናንስን አታአታተዋም ኩሎም ትካላት ፋይናንስ ዓለም ናብ ሲንጋፖር ተቀዳደሙ ሲንጋፖር ዕድላት ክሳብ ዝመጽዋ ኢድ እግራት ጣሚራ ኮፊላት ጽብ ሃገር ዘይኮነትስ نعدلات بإيدها تفتيفات تسرح تباب هاجر زبهاللا وحليا أب عالم توم أزيوم معروقات زمناويان هنساتات
እቶም ኣዝዮም ዓበይቲ ናይ ፋይናንስ ትካላት ዝገርም ጥበብ ዝዓረፎም ጽርግያታትን ድልድላትን ኣብ ሲንጋፖር ኣለዉ። ሲንጋፖራውያን ትምህርቲ ቁልፊ ስልጣነ ምዃኑ ተረዲኦም ብግብሪ ኣብ ህፃናት ዝሰርሑ ቀዳሞት ህዝብታት እዮም። ኣብ ሒሳብ ሳይንስን ቴክኖሎጂን ከምኦም የለን ዝበሃለሎም ሲንጋፖራውያን በብዓመቱ በብርኪ ዓለም ዝግበሩ ውድድራት ኣብ ጥቆም ዝበጽሕ ተወዳዳራይ ተረኽበን ይበሃለሎም። መንግስቲ ሲንጋፖር ንዜጋታቱ ዘለዎ ክብርን ኣተሓሕዛን ካብ ካልኦት ሃገራት ዓለም ዝተፈልየ እዩ። ሎሚ ብናሃር ዋጋን ምዝባዕ ዕዳጋን ናብራ ከቢድሉ ኣብ ዘሎ ዓለም ሲንጋፖራውያን እቶም 80 ሚእታዊ ሙሉእ ወጻኢታቶም ብመንግስቲ እናተሸፈነ ቤተ መንግስቲ ኣብ ዝመስሉ ኣፓርታማ ገዛውቲ እዮም ዝነብሩ። ኣብ ሲንጋፖር ሓደ ዝገርም ነገር ኣሎ። ብሰንኪ ሕፅረት መሬት ኣብ ሲንጋፖር ሓረስታይ ዝበሃል የለን። ኮይኑ ግና ቨርቲካል ፋርሚንግ ዝበሃል ሜላ በመጥቃም ሓደሽቲ ውፅኢት ሕርሻ ዝኾኑ ተኽልታትን ኣዝርእትን ተምርት እያ። ሰማይ ጠቀስ ህንፃታት ሲንጋፖር ንመንበር ጥራሕ ኣይኮኑን ዘገልግሉ። ኣብ ዝባኖም እንተላማት ዝሕፈሰሉ ሰፊሕ ሕርሻ ኣለዎም። ብተወሳኺ ዝራእቲ ንምፍራይ ብርሃን ፀሓይ ኮነ ዝናብ ወይ እውን ሓመድ ኣየድልዮምን። ኣብ ክንዲዚ ሲንጋፖራውያን ሃይድሮፖኒክን ኤሮፖኒክን ዝበሃሉ ቴክኖሎጂታት ይጥቀሙ። ፍቁራት ስድራ ሮራ እቲ ንሎሚ ዝተኸትበ ደወል ሮራ እዚ ነይሩ። ኣብ ቀጻሊ ክቐርበልኩም እትደልይዎ እንተሃልዩ ኣብ ሓሳብ መውሃቢ ሳንዱቕ ጸሓፉልና። ንስለት ፍቕርኹም ካብ ልብና መስግን። ሰናይ ወዓሉታ